الحمد لله الذي أعاد علينا شهر الحرام لنتشرف بحج بيته الحرام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الجلال والإكرام، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه الكرام. أما بعد، فيا أيها الناس، قد حان عليكم شهر ذي الحجة الحرام، شرعت لنا فيها أحكام، منها صيام 9 أيام في أول عشرته والقيام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام أحب إلى الله أن يتعبد له فيها من 10 ذي الحجة، يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة، وقيام كل ليلة منها بقيام ليلة القدر. وقال عليه الصلاة والسلام: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. ومنها صلاة العيد وخطبتها وإحياء ليلتها، ومنها الأضحية وتكبيرات التشريق إلى 5 أيام وقفنا الله تعالى لامتثال لسائر الأحكام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تفعلوا من خير يعلمه الله. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرا ونذيرا. وقد قال الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته. وارض اللهم عن خلفاء الراشدين المهديين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله تعالى عنهم الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون. وارض اللهم عن أزواج النبي وأمهاتنا خاصة عائشة وحفصة وزينبين وأم سلمة وسائرها. وارض اللهم عن بنات النبي صلى الله عليه وسلم زينب وأم كلثوم ورقية وفاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنهن، وعن جميع الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم أصلح أحوالنا وأحوال إخواننا المسلمين في العالم كلها. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم بارك لنا في أموالنا وأولادنا، واجعلنا صالحين قائمين بدينك وصراط نبيك. اللهم اجعلنا ممن يحبك ويحب نبيك ويحب دينك. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم آمنا في أوطاننا، واجعل بلدنا بلدا آمنا مطمئنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. सफ़े दुरुस्त फरमा लें, मोंढों को मोंढों से मिलाएं, टखनों को टखनों के मुकाबिल करें। पंजे हमारे क़िबला रुख हों, एड़ियों और पंजों के दरमियान में 4 से 8 अंगुल का फासला रहे। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिकि यौमिद्दीन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.